تعد حاملات الطائرات مؤشرا مهما من مؤشرات تفوق جيش عن آخر، فيما يتعلق بما يتمتع به كل جيش من قدرات عسكرية. وتتسابق العديد من القوى العسكرية حول العالم في صناعة وامتلاك أقوى وأكبر حاملات الطائرات. سنعرض هنا أكبر وأقوى حاملات الطائرات في العالم حاليا، وتعتبر حاملة الطائرة USS نيميدز من أهم حاملات الطائرات في الوقت الحالي. في هذا الفيديو سنعرض الكثير من التفاصيل الخاصة بهذه العملاقة. تعتبر حاملة الطائرات الأمريكية USS نيميدز أضخم سفينة حربية في العالم حتى عام 2017، عندما بدأ تشغيل حاملة الطائرات USS جيرالد فورد التي حصلت على هذا اللقب. يتجاوز وزن هذه السفينة 102 ألف من الأطنان، وتكلفتها أكثر من 9 مليارات دولار. يرجع تاريخ بنائها إلى عام 1975، بينما من المتوقع أن تبقى في الخدمة لعقود مقبلة. يشبهها البعض بالمدينة الصغيرة، كونها تحتوي على مستشفى ومحطتين لتوليد الطاقة ومنشأة طبية، وتحمل أكثر من 5000 شخص. سميت فئة حاملات نيميدز على اسم قائد الأسطول الأمريكي في المحيط الهادئ خلال الحرب العالمية الثانية، شيستر نيميدز. ودخلت أولى الحاملات من هذه الفئة الخدمة عام 1975. هناك 10 حاملات طائرات من نوع نيميدز، وهي أساس الوجود البحري الأمريكي العالمي لردع الهجمات والاستجابة للأزمات والقتال. وهناك خطة لوقف هذا النوع من الحاملات واستبداله بحاملات الطائرات فئة فورد لاعتبارات خاصة بالتطوير. والحاملة قادرة على إطلاق ما يصل إلى 3 طائرات في الدقيقة، كما تحمل 7 أنواع مختلفة من الطائرات بمجموع يصل إلى أكثر من 80 طائرة. توفر حاملات الطائرات التي تعمل بالطاقة النووية من طراز نيميدز من القوات الأمريكية وجودا مستداما ومستقلا إلى الأمام والردع التقليدي في وقت السلم. تعمل كحجر الزاوية لقوات الاستطلاع البحرية المشتركة المتحالفة في وقت الأزمات، ومن أهم أدوارها تشغيل ودعم هجمات الطائرات على الأعداء وحماية القوات الصديقة والانخراط في عمليات مستقلة مستمرة في الحرب. ومهمتها أيضا توفير الدعم بالطيران، كما أنها تدير الطائرات التي تنخرط في الهجمات على الأهداف العاملة جوا والعاملة على الشاطئ والأراضي التي تهدد الاستخدام الحر للبحر، وأيضا تستطيع الدخول في عمليات مستمرة لدعم القوات الأخرى. بدأت الحاملة عملها لأول مرة عام 1976 عندما غادرت ميناء نورفولك إلى البحر الأبيض المتوسط، ثم عادت إلى فيرجينيا بالولايات المتحدة، كما أبحرت مرة أخرى نحو البحر المتوسط عام 1977 ليتم إرسالها إلى المحيط الهندي عام 1979 مع تصاعد التوتر مع إيران بعد أن احتجزت طهران 52 رهينة أمريكية. كما تم إرسالها مرة أخرى إلى الخليج العربي في الأول من فبراير عام 1993. في سبتمبر من عام 1997 انطلقت نيميدز في رحلة بحرية حول العالم، وخلال إبحارها أمرت نيميدز بالدخول إلى الخليج العربي لدعم عملية المراقبة الجنوبية ومختلف مبادرات الأمم المتحدة. وفي عام 2003 تم نشر نيميدز ضمن عمليات الحرية الدائمة في العراق، وهو الاسم الذي استخدمته حكومة الولايات المتحدة في عملياتها ضمن الحرب العالمية على الإرهاب، وخضعت لإعادة تطوير لمدة 20 شهرا، ثم أعيدت إلى العمل في 10 من أكتوبر عام 2016. بالرجوع إلى تاريخ هذه العملاقة، فقد بدأ بناء هذه السفينة عام 1968، تم إطلاقها في مايو عام 1972، ودخلت الخدمة رسميا عام 1975، مجهزة بمفاعلين نوويين على متنها لتوليد الطاقة اللازمة لتشغيل محركاتها، حيث تعمل حاملة الطائرات هذه ب4 محركات وتتجاوز سرعتها 30 عقدة.
أي ما يقارب 55 كيلومترا في الساعة. يبلغ طول السفينة 332 مترا فاصلة 9، وعرضها عند السطح 76 مترا فاصلة 8، وعرضها 40 مترا فاصلة 8 عند سطح الماء. ومساحة سطح حاملة الطائرات نيميدز تتجاوز 18 ألف متر مربع. يمكنها أن تحمل على متنها أكثر من 5000 فرد يشملون طاقمها والأطقم الجوية الخاصة بالطائرات الموجودة على متنها. ويمكن لأطقمها البشرية أن تبقى في عرض البحر لمدة تتراوح بين 70 إلى 90 يوما دون الحاجة إلى أي إمدادات خارجية، اعتمادا على مخزونها من الأغذية المجففة. كما أن عملها بالطاقة النووية يزيد سعتها من الذخائر بنسبة 50%. كذلك يسمح لها بمضاعفة سعة خزانات الوقود الخاصة بالطائرات على متنها إلى الضعف، حيث يمكنها أن تحمل نحو 3 ملايين جالونات ونصف من الوقود، وارتفاعها من العارضة إلى أعلى السارية يساوي 23 طابقا. يوجد بداخلها حظائر خاصة بالطائرات لحمايتها إذا تعرضت لهجوم خارجي، كما تحمل مراكزا للفحص والصيانة، وتكون أيضا مصحوبة بعدد من السفن الحربية الأخرى تعرف بقوة بحرية ضاربة لتأمينها وحمايتها، ومنها المدمرات والسفن الحاملة للصواريخ الموجهة. وتعد نيميدز جزءا من قوة الأسطول الثالث الأمريكي الذي يعمل في المحيط الهادئ، ويتم حشدها في مهام دورية إلى مناطق مختلفة حول العالم. تحمل على متنها أسراب الطائرات الحربية المختلفة، يتجاوز عددها 82 طائرة، تضم مقاتلات وطائرات هجومية ومروحيات، ويرتبط عددها بطبيعة الوضع العسكري والمهمات المكلفة بها. تمتلك 4 ممرات إقلاع قصير تمكنها من إطلاق طائرة واحدة كل 20 ثانية، إضافة إلى وسائط الهبوط. وكذلك تمتلك ترسانة متنوعة من الأسلحة التقليدية، أبرزها الصواريخ الموجهة والصواريخ المضادة للرادارات. والتكلفة التقديرية لهذه العملاقة تبلغ حوالي 9 مليارات دولار.